العام التالي يعني وقت أيامات قبل انطلاق الصالون الوطني للابتكار في الصناعة التقليدية 2016 يمكن نهارين هكاك قبل نسمع في خبر في إذاعة من الإذاعات، مش خبر هو برنامج هكذا شنو جابوا يحكيوا. سمعت اللي فما مجموعة من حرفيات سجنان، ماهوش الكل، مجموعة صغيرة يمكن ما نجموش يجيو للمعرض. Vous vous rendez compte, à l'heure où la Tunisie essaye d'inscrire la poterie de Sajnen au patrimoine mondial de l'UNESCO, quelques potières de Sajnen ne pouvaient pas faire le trajet Sajnen-Tunis. Bon, je me suis dit, là, il faut faire quelque chose. Bon, بحكم أنا متواجدة شوية على sur les réseaux sociaux et tout, قلت خليني نستعمل الفيسبوك في نقعدوا نحكيو باقي في الحكايات ما تعمل شيء، نعملوا حاجة تنفع. Et c'est comme ça qu'est né cet été Je m'habille tunisien. Parce que l'initiative au début, on croyait qu'elle allait être éphémère, yani, que ça allait durer pendant le salon et un peu pendant l'été, après ça allait partir. Mais ce n'est pas parti et on a été obligé de la renommer. Samineha Be Tunsi, Be en anglais, to be Tunisian. Et Betounsi, c'est un jeu de mots. Betounsi, yani Kun Tunsi. Donc cet été Je m'habille tunisien, بديت بتوشويشة بين أصدقاء هكا على الفيسبوك. C'est un groupe qui a été créé où j'ai invité quelques amis. J'avais partagé une photo de moi et voilà, le feu a vite pris. الناس حطت برشا تصاور وتفاعلت برشا والامور ولات يلزمها تنظيم. دونك كيف ولات يلزمها تنظيم لازمني نستعين بشكون معايا. ما خممتش الحق حتى لحظه اني نجيب معايا رجال. بون 8 نساء. القاسم المشترك بيناتنا هو حب البلاد هذيا. تلامينا على المشروع هذايا وولينا نخدموا في خدمه معناتها يظهر لي بشهاده برشا ناس خدمه يعني باهيه ديزون بور نو با دير اوت شوز. دونك 8 نساء خدمنا على إعادة إحياء تراث. هو مش كان منسي ولا متلاشي، لكن في وقت من الأوقات بعدنا عليه شوية وقلنا علاش ما نرجعوهش. الفكرة من الأول كانت على البيس بارك، دونك هذاك علاش كانت اسمها Cet été Je m'habille tunisien et nous avons invité les membres de la communauté à ajouter juste une touche tunisienne à leurs vêtements, à leur tenue de tous les jours. ومن بعد الفكرة كبرت وانتشرت وعجبت برشا ناس، والحق هو راهو النجاح نتاع المجموعة ونتاع الانيسياتيف ماهوش يعود فيه الفضل لينا احنا برك، يعود زاد الفضل للتفاعل نتاع التوانسة الموجودين في المجموعة هذيا في الكوميونيتي اللي هي اليوم c'est une communauté de 60 000 personnes quand même. C'est une communauté de 60 000 personnes qui a été réunie en 1 an et demi seulement et sur un groupe secret s'il vous plaît sur Facebook. Donc مش ناس كلنا جبدوا تدخلوا mais 60 000 personnes quand même. C'est dire l'engouement des Tunisiens et des Tunisiennes, je le dis très bien, les Tunisiennes ont porté cette initiative et ce projet. Donc l'engouement pour leur artisanat وزاد حسينا فيهم اللي فما رغبة في استرجاع الهوية التونسية اللي في وقت من الأوقات في بلادنا كانت مهدة. دونك فوالا الانيسياتيف هذيا خدمنا كيما قلت لكم على احياء التراث باللباس التقليدي افيك دي بتي توش، ومن بعد كي كبرت الحكايه ولينا يلزمنا نخرجوا من العالم الافتراضي للعالم الواقع يعني. Et c'est comme ça que nous avons commencé à organiser des expositions. Les expositions que nous avons organisées هما اللي عطاونا l'occasion باش نحتكوا بالحرفيات. جبنا الحرفيات من داخل الجمهورية برشا، جبنا الشبان باسكو بتونسي est un découvreur de talent aussi. نكونوا قاعدين لاباس علينا يجينا ان ميساج حرفي sur notre page يقول لنا انا فلان فلاني نعمل في الحاجة الفلانية. Et c'est comme ça que nous appelons ça une découverte de بتونسي. Donc voilà. بحكم احتكاكنا بالحرفيين والفن وخاصة حبينا احنا نوصلوا من الأول للحرفيات اللي يخدموا في المادة الخام بيديهم، يعني الأولانية قبل ما توصل للكرياتور والديزاينر اللي يزيدها توش ومن بعد يبيعها دون اون بيت فيترين. الحرفيات اللي يملسوا في الطين واللي يقلعوا في الحلفة واللي يجزوا في الصوف واللي يغزلوا واللي ينسجوا واللي يطرزوا واللي يقلعوا واللي يغرسوا، هذوكم اللي حبينا نوصلوا لهم.
دونك وصلنا للبعض منهم لكن مش الكل خاطر بلاش امكانيات. احنا نو سوم معناتها ان كوليكتيف انتيرمون بينيفول، ما نعملوا فيه من غير حتى شيء، ما عندناش دي فون جوسكا بريزون، ما عندنا حتى فون. دونك خدمتها كل دونك الحرفيات هذوما وقت وصلنا لهم. نحكي توا عن النساء شويه خاطر هي مناسبه كمان نتاع النساء، هذه عيد المرأة. شفنا اللي عندهم شويه مشاكل. Les artisans des régions de l'intérieur ne maîtrisent pas l'outil informatique, des حاجة واضحة. Et elles n'ont pas de réseaux sociaux, elles n'ont pas de page Facebook. في الوقت هذايا على غالب اللي ما عندوش باج فيسبوك ما عندوش شيء. دونك ما ينجموش يروجوا. احنا كنا الصوت نتاعهم. المعارض اللي نظمناها يعني كانت ناجحه الى حد ما. ما نعرفش كيف فما اعضاء في هنا قاعدين اللي هما اعضاء معنا في الجروب ينجموا يعرفوا اللي ناجحين. والحاجه الاخرى اللي زاد كيف استنتجناها من احتكاكنا بالحرفيات انه فما حاجه ما يشكوش منها راهو، اما احنا حسيناها واحنا راهو اون طونك فيمينيست زاد اونتر كيما حسيناها. علاش؟ خاطر المجتمع نتاعنا مازال شويه ذكوري. راه الصناعه التقليديه في تونس هي مؤسسه عائليه الاكثريه، والنساء راهو في القطاع هذا اكثر من الرجال، لكن النساء ديما في الباك ستيج. يعني المراه تخدم والمراه تتعب، لكن الراجل هو اللي تقعد الكلمه ترجع له ليه هو، والقرار يرجع له ليه هو، والمشاريع يقررها هو، وحتى الدخل ساعات مش ديما. مش نحكي عن الناس الكل، كيلكو كا الدخل معناتها يحكم فيه الراجل، وهذه حاجه معناتها ماذا بينا المراه تتمكن اكثر وتولي هي اللي تخدم روحها ولذاتها وباسمها وشركتها باسمها. وهذه معناتها حاجه من الحوايج اللي نحبوا نخدموا عليها احنا كنلقاو معناتها احنا بينا شكون يعاوننا. دونك فوالا ما نجمش ما نحكي بتونسي باش نحكي عليه، لازمني نحكي على au moins 2 actions phares qui ont été faites et qui ont été réalisées et qui nous ont beaucoup touchés et bon, dont nous sommes fiers. الحاجة الأولى هي ماهيش مرتبطة ياسر بالصناعة التقليدية، خاطر منتوج ماهوش تقليدي لكنه منتوج تراث. حاجة من تراثنا هي أن رجعنا مريول فضيلة. نعرفش كان يعرفوا الناس اللي احنا اللي رجعناه مريول فضيلة. مريول فضيلة كان هو قطعة من برش معناتها من اللباس التونسي، كان في وقت من الاوقات موجود عند الناس الكل، ولكن نسى في تونس شويه وقعد مقتصر على دي ريجيون كيما المهديه ولا بعض ارياف تونس. دونك احنا قلنا علاش القطعه هذه حلوه ومزيانه دي كولور كي بون ابخي لو نوار اللي بعد علينا شويه. دونك خلينا نجيبوا دي كولور تونس، ومريول فضيله سي بريتي تري بيان. دونك رجعنا مريول فضيله، عملنا une campagne qui a cartonné sur les réseaux sociaux. تصور نتاع مريول فضيله انتشرت في العالم، نجم نقول لكم في العالم، سيدنey, partout dans le monde. Donc maintenant les Tunisiennes ne voyagent plus sans leur مريول فضيله. هذه حاجه où je peux vous garantir les membres du groupe peuvent le dire. توا actuellement les membres du groupe بتونس الكل ما فماش وحده ما عندهاش على الاقل مريول فضيله ولا اثنين. دونك هذه حاجه احنا نعتزوا بها. الحاجه الثانيه اللي نعتزوا بها لا دوزيام اكسيون اللي عملها هي عملت سبونتانيمون، راهو اما احنا فرحتنا برشا. Et là, je rejoins Sajnane qui m'a dit Sajnane, nous femmes Sajnane, nous دولي Sajnane, c'est la passion de tous les Tunisiens. Donc في المعرض الاخراني تاع الصناعه التقليديه الدوره هذه نتاع 2017. Les 2 derniers jours, nous avons lancé un appel pour la communauté bitounsi. Il y a 60 000 personnes. Donc, il faut impérativement écouler le stock des potières de Sajnane. Et l'appel a été, c'est-à-dire appliqué. Voilà, ils sont allés, même les gens qui étaient déjà allés, رجعوا للمعرض سجنان وشريوا القطع. ونجم نقول لك اللي روحوا خفاف معناتها سجنان لي بوتيير جاو مثقلين روحوا خفاف. وسيت اون اكسيون qui nous a beaucoup ému, beaucoup touché. ونشكروا les médias وقتها qui avaient relayé معناتها l'info وسعدنا برشا بها الاكسيون هذيا. en plus de d'autres actions. ما نجمش ما نحكيلهمش على les abeilles. يلزمني نحكي عليهم.
لي زاباي هما لي 7 ادمين دو بيتونسي اللي يخدموا معايا، اللي ثانيين معايا ركبه، واللي واقفين معايا ومع تونس. دونك 3 منهم موجودين معايا هنايا، لكن البقيه ما تسنالهمش باش يجي. هذوما نساء يخدموا معناتها بينيفولمون، ما حتى شيء ما يطمعوا منه، كان انهم التراث هذايا ساعه ما يندثرش ونحافظوا عليه ويكون وسيله معناتها للنساء خاصه انهم يحسنوا بحياتهم الاقتصاديه، وكذلك مش كان حياتهم الاقتصاديه حتى تحقيق ذات. على خاطر احنا بتاتخ مازلنا عنا عام ونص راه برك بدينا نخدموا، بتاتخ مازلنا ما عملناش فريمون دي اكسيون d'autonomisation فيها برشا، لكن mais nous avons aidé beaucoup d'artisans à devenir connus et à se réaliser ولاو فكوا بقعه شويه صغيره معناتها سور لو مارشي، وفما اللي كانوا مش معروفين بالكل وتعرفوا غراس بيتونسي. دونك فوالا هذه هي حكايه بيتونسي، حكايه نساء للنساء